السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو التلفاز من نوع شارب 46 بوصة LED به مشكل فاصل تماما، لا يشتغل، لا لمبة لا صوت ولا صورة. للإشارة، هذا التلفاز سبق وأن اشتغل فيه شخص آخر. الآن سأقوم بفتحه ونكتشف. تابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. إذن أول شيء سوف نقوم به الآن هو التوجه إلى الباور سبلاي. إذن الباور سبلاي ألاحظ هنا أول شيء أثار انتباهي وهو موجود هنا مقاومة غير موجودة. لاحظوا مكانها. إذن كما قلت التلفاز لقد اشتغل فيه شخص آخر. وأيضا ألاحظ هذه المقاومة هنا شكلها. إذن سوف أخذ المالتيمتر ونقوم بفحص الفيوز أولا. إذن كما تلاحظون هنا 2 من الفيوز فهما فاصلين محترقين. هذه المقاومة هنا لاحظوا هذه المقاومة حتى هي أيضا فاصلة. هذه المقاومة المفروض أن تعطيني جرس. أعتقد بأن يوجد مجموعة من الأعطال في هذا الباور سبلاي. على العموم سأقوم بإزالة هذا الباور من مكانها وأقوم ببعض الفحوصات عليها، فتابعوا معي. إذن هذه هي الباور سبلاي، وكما تلاحظون بها مجموعة من المحولات ترانسفورمر. هذا الترانسفورمر أو المحول فهو المسؤول عن جهد ستاند باي والجهود الأخرى ك 12 فولت وإلى آخره، الجهود لتشغيل باقي عناصر أو مكونات التلفزيون. ويوجد هنا 2 من المحولات. هادو عبارة عن الدرايفر ليد. هادو هما المسؤولين عن إشعال إضاءة الخلفية. يوجد 2 هنا لاحظوا. وهذا هو المصفت أو 2 من المصفت لعملية السويتشنج أو التقطيع الخاصين بالدرايفر ليد للتلفزيون. وأيضا هذا المصفت فهو خاص بعملية التقطيع سويتشنج لهذا المحول الترانسفورمر. ويوجد أيضا محول آخر. هذا المحول فهو المسؤول عن رفع الجهد الموجود في المكثف الرئيسي. المكثفات الرئيسية الجهد المسؤول عن تشغيل هذه المحولات هادو بثلاثة، هذا وهذا وهذا، بحيث عندما يكون التلفاز في وضع ستاند باي تكون هنا يكون الجهد هنا عبارة عن 280 فولت 290 فولت في حدود 300 فولت. وهذا المحول يرفع هذا 300 فولت إلى 380 390 في حدود 400 فولت. تختلف الجهود تختلف على حسب نوع التلفزيون وحجم التلفزيون. إذن هذا المحول مسؤول عن رفع الجهد. لماذا يرفع هذا الجهد في المكثفات الرئيسية؟ لأن الباور سبلاي بها مجموعة من المحولات، وكلها تأخذ الجهد لكي تشتغل تأخذه من هذه المكثفات الرئيسية. من هنا هذا هو الجهد الرئيسي، وبالتالي وجب أن يكون جهد أكثر من اللازم من المعتاد، كما تجدون مثلا في التلفزيونات العادية أو التلفزيونات صغيرة الحجم تجدون في المكثف الرئيسي 280 فولت في حدود 300 فولت. يكون التلفزيون صغير. ولكن عندما يكون التلفزيون كبير به مجموعة من المحولات، فلهذا وضعوا هذه الدائرة هنا، وضعها المصنع لكي ترفع الجهد، تسمى البوست كونفرتر. ترفع هذا الجهد لكي يكون كافي لتشغيل هذه المجموعة من المحولات. للإشارة، الدرايفر ليد هنا لهذا التلفزيون المسؤول عن إشعال إضاءة الخلفية فهو يأخذ الجهد لكي يشتغل يأخذه من هنا. أتمنى أن أكون موفق في شرح أو في تبيان لكم هذه الأمور. إذا لدينا هنا هذا الباور سبلاي كما رأينا
هنا مقاومة يعني محترقة، وهنا اثنان من الفيوز محترقين. إذن الفيوز عادة يعني لا يحترق هكذا من تلقاء نفسه، يحترق لوجود سبب، والسبب الرئيسي لاحتراق الفيوز هو القصر، الشورت. إذن في هذه الدائرة هنا أو هذه الدائرة هنا أو هذه الدائرة هنا موجود شورت، لأن هاد الدوائر هاد الثلاث أو هاد الأربع من المحولات فهما يأخذون الجهد من هنا، وبالتالي احتمال أن تكون دائرة رفع الجهد هي سبب احتراق هذا الفيوز، أو دائرة الدرايفر ليد لإضاءة الخلفية ربما تكون هي العاملة القصر واحترق هذا الفيوز، أو هذا المحول هنا، أو هذه الدائرة هنا الخاصة بهذا المحول، دائرة السويتشينج يعني التقطيع، تكون هي السبب في احتراق هذا الفيوز. إذن هذا ما سوف نكتشفه الآن، ولكن بما أن هنا موجود مقاومة محترقة، وهذه المقاومة هي كالفيوز يعني في القياس، فهي مقاومة يعني تكون كالفيوز، صفرية تكون، فهي محترقة الآن، وهي متصلة بماذا؟ متصلة أو المسؤولة عن توصيل الجهد من المكثف الرئيسي إلى هذه الدائرة هنا أو الدرايفر ليد. لاحظوا هذه المقاومة هنا فهي متصلة مع موجب المكثف الرئيسي، لاحظوا فهي توصل الجهد لهذه الدائرة هنا، وهي عبارة عن دائرة التقطيع سويتشينج مود المسؤولة عن الدرايفر ليد. لاحظوا موجود هنا اثنان من المصفت، ولاحظوا يعني أرجل هذا المصفت فهما يعني مفروغين، لاحظوا، أو مفصولين. الشخص الذي يعني اشتغل في هذا التلفزيون قام يعني بإفراغ هذه الأرجل، ربما أراد يعني قياس المصفت أو شيء. وللإشارة هذا الشخص الذي فتح التلفزيون فهو مالك التلفزيون، وهو متابع للقناة، يعني من خلال الدروس التي يقوم بها والفيديوهات يعني حاول تصليح تلفازه، ولكن لم يفلح فأحضره لي. المهم كما قلنا هذه المقاومة محترقة، هذه عبارة يعني عن توصيل الجهد يعني لدائرة السويتشينج التقطيع للدرايفر ليد، فهي محترقة. أكيد أن يكون يعني هذا المصفت أو أحد هذا الاثنان من المصفت محترق، هو العامل القصر الذي أدى إلى احتراق هذه المقاومة هنا. ولكن نجد يعني هنا فيوز محترق، اثنان من الفيوز محترقين، هذا الاثنان من الفيوز وهذا المقاومة. يعني المفروض يعني إن كان مثلا القصر هنا المفروض أن تحترق هذه المقاومة فقط، هذه المقاومة فقط، وهذه اثنان الفيوز يكونون سالمين. ولكن نظرا بما أن يعني الزبون صاحب التلفاز يعني اشتغل في هذا التلفاز، ربما يكون قد تسبب في تلف هذه الاثنان من الفيوز، ربما عمل غلطة أو شيء أو إلى آخره. المهم سوف نكتشف الآن. أول شيء سوف نقوم به هو فحص هذه الاثنان من المصفت، هادو، أو قبلها سوف أقوم بعمل يعني شيء، سأفحص يعني باقي المصفتات الأخرى. يعني أول شيء مثلا سوف نقوم بفحص هذا يعني على وضع الجرس، هذا البريدج دايود هذا، لاحظوا هنا موجود الموجب وهنا السالب، نضع عليه المولتيمتر هنا، لاحظوا نقلب يعطي قراءة، نقلب هكذا. إذا الوضع هنا عادي يعني قراءة سليمة. حتى في هذه المكثفات نعمل نفس الخطوة هكذا، يعطي قراءة. إذا قلبت لاحظوا لا يعطي قراءة. إذا الوضع هنا عادي جدا. هذه المقاومة كما تلاحظون فهي فاصلة أي محترقة، لاحظوا المفروض أن تعطي جرس كما قلت. إذا نتجه إلى هذا المصفت، هذا لاحظوا يعطي قراءة هنا، لاحظوا هنا يعطي جرس، يعطي قصر. ننتقل إلى الآخر، يعطي قراءة على كلتا الجهتين، ولكن
الجيت. المهم هذا لا يعطي جرس، ولكن هذا يعطي جرس. أكيد أنه تالف، وهو السبب في احتراق هذه المقاومة هنا. الآن ما سوف أقوم به هو إزالة هذا الاثنان من المصفت من مكانهم، وأقوم بفحصهم يعني خارج الدائرة لكي أتأكد منهم جيدا. فهذا المصفت أكيد أنه تالف، لاحظوا هذا بالتأكيد، ولكن هذا في الشك لا نعلم. وللتأكد سوف نقوم بإزالته من الدائرة ونقوم بفحصه. فقد تمت إزالة الاثنان من المصفت. الآن سنقوم بفحصهم. نأخذ المالتيمتر. إذن هذا المصفت نقوم بفحصه. لاحظوا لا يوجد شورت، لا يوجد قصر. هذا جيد. إذ قمنا بإعطائه يعني شحنة موجبة في الجيت في البوابة، لاحظوا يعطي قراءة. إذن هذا المصفت جيد. ننتقل إلى الثاني. لاحظوا هذا يعطي قراءة، إذا قلبت يعطي قراءة. إذن هذا تالف. لاحظوا يعطي هنا جرس. إذن هذا المصفت تالف وهذا جيد. إذن أصدقائي اتضح لنا بأن موجود هنا مصفت عامل يعني قصر، وهو السبب في احتراق هذه المقاومة. هذه المقاومة دورها هو توصيل الجهد الموجب، لاحظوا هنا متصلة مع موجب المكثف الرئيسي، توصيل الموجب لهذا الاثنان من المصفت لكي تتم يعني عملية السويتشينج، التقطيع، لكي يشتغلوا هاد الاثنان من المحولات. هادو خاصين يعني بتغذية إضاءة الخلفية، إشعال أو تشغيل إضاءة الخلفية. هادو من الاثنان المصفت الخاصين بالتقطيع، وهذا هو الاي سي المذبذب لهذه الدائرة، دائرة التقطيع. إذا موجود هنا مصفت تالف عامل قصر. ما سوف أقوم به الآن هو عمل خطوة. سوف أستبدل هاد الاثنان من الفيوز، هادو المحترقين هادو، وأوصل الباور سبلاي مع الكهرباء، وأرى في هذا الوضع أصدقائي المفروض أن تشتغل يعني هذا الباور سبلاي أو هذا المحول يشتغل ويعني يخرج الجهد ستاندبي وباقي الجهود الأخرى. لأن هذا الخلل الموجود الآن فهو فقط في دائرة الدرايفر ليد. يعني إن ركبنا الباور سبلاي يعني بدون هذا المصفت المفروض أن يعني يشتغل التلفاز، ولكن يشتغل بدون إضاءة. إذا ما سأقوم به الآن هو استبدال هذه الاثنان من الفيوز وأوصل الكهرباء. ولكن تذكرت شيء، يوجد هنا مقاومة غير موجودة هذه، لاحظوا. وهذه المقاومة هذا هو مكانها. إذن هذه هي، أعتذر، هذه هي. وهذه المقاومة فهي توصل، لاحظوا توصل، فهي متصلة مع موجب المكثفة. لاحظوا هذا هو موجب المكثفة. لاحظوا هذه المقاومة موجب المكثفة ها هو، فهي توصل الجهد يعني الموجود في المكثف الرئيسي توصله لهذا المحول. لاحظوا هذا الخط هنا مقاومة يعني غير موجودة، وبالتالي وجب علينا استبدال هذا أو تركيب مقاومة هنا. ولكن نحن الآن لا نعرف يعني قيمة المقاومة، ولكن على حسب يعني التجربة والخبرة سوف أقوم بعمل مقاومة هنا يعني صفرية، مقاومة كفيوز مثلا كهذه. لاحظوا أكيد بأن قيمة هذه المقاومة نفسها هي هذه، لأن هذه جاءت أيضا
متصلة مع موجب المكثفة وتوصل الجهد لهذه المحولات هذو. كذلك ومثال هذه لاحظوا متصلة مع الموجب، ها هو هنا الجامبر، هذا الموجب توصله لهذا المحول. إذا موجود هنا مقاومة صفرية سوف أستعمل يعني تقريبا يعني بنفس هذه المقاومة هذه الموجودة هنا، وأستبدل هذه الاثنان من الفيوز وأوصل الباور سبلاي مع الكهرباء ونرى النتيجة. في هذا الوضع أصدقائي أكرر، في هذا الوضع يجب أن نجد هنا جهد ستاند بي. إن ركبنا الباور في التلفزيون سوف تشتغل اللمبة، إن ضغطنا على زر التشغيل سوف يعني يستجيب التلفاز وسوف تشتغل باقي الجهود الأخرى للباور سبلاي وسوف يشتغل التلفاز يعني بدون إضاءة. ما فهمتم؟ إذا سوف نقوم بهذه الخطوة، تابعوا. إذا لقد تم استبدال هذه الاثنان من الفيوز وهذه المقاومة، لقد عملت هذه المقاومة هنا لاحظوا. الآن سأوصل الكهرباء ونجرب. لاحظوا التلفاز يعني يحتوي على هذا السويتش أو الفاصل الكهربائي. الآن سنقوم بالتشغيل. بسم الله. الآن لقد تم توصيل الكهرباء. إذا نأخذ المالتيمتر ونقوم بفحص الجهد في المكثف الرئيسي هذا. إذا كما تلاحظون موجودة هنا 300 فولت. لنرى الخرج سنفحص في هذه الدايودات هنا. لاحظوا هنا موجودة يعني حوالي 12 فولت، وهنا لا يوجد شيء. هنا 12 فولت. هنا هذه عبارة عن ريجيليتر، هذه لا يوجد هنا جهد. المهم فقط 12 فولت هي الموجودة، والجهود الأخرى لا. موجود هنا 5 فولت يعني. لنرى هنا الموجودة يعني جهد ستاند بي. لاحظوا هنا موجودة يعني حوالي 5 فولت. إذن هذا هو جهد ستاند بي. الآن كل الأمور يعني تظهر جيدة. ما سأقوم به الآن هو عمل خطوة، وهو سأحاول يعني تركيب الباور سبلاي في التلفزيون. فكما قلت لكم في هذا الوضع يجب أن يعني يشتغل التلفزيون ولكن بدون إضاءة، حتى أنه إن ركزنا في الشاشة جيدا سوف تظهر لنا صورة، تظهر لنا داتا في الشاشة. إذن على بركة الله سنقوم بتركيب الباور سبلاي في التلفاز ونرى إن كانت باقي الباور سبلاي يعني شغالة بشكل جيد. فتابعوا معي. إذا بعد تركيب الباور سبلاي سنقوم بالتجريب. سنضغط على زر الباور. بسم الله. إذا سأرفع التلفاز لكي أرى إن كانت يعني اللمبة شغالة، لأن التلفاز به يعني أزرار يعني باللمس، والريموت ليست يعني أمامي الآن. إذا يظهر لي على أنه لاحظوا يوجد هنا لمبة يعني تومض. لاحظوا لمبة باللون الأبيض. لاحظوا سأريكم. لا أعلم إن كانت ظاهرة، أحاول إظهارها لكم. المهم هذا الرمز هنا فيومض يعني. لاحظوا فهي عبارة عن لمبة بيضاء تومض. نحاول الضغط على زر ما. الآن اللمبة انطفأت.
لم تعد توميت إذن الأزرار لا تستجيب، لا يستجيب شيء. أفصل التلفاز الآن عن الكهرباء وأعيد تشغيله من جديد. سأحاول تقليل ضوء الكاميرا لكي تظهر تلك اللمبة. إذن هذه اللمبة هنا الآن ها هي منطفئة. الآن بدأت تومض، لاحظوا. إذا موجود هنا مشكل. ربما كنترول التلفزيون اكتشف بأن الدرايفر ليد غير شغال، ومن ثم يعني فصل وأصبح يومض على هذا الشكل. لأن كما تعلمون هذه الأجهزة اليابانية، يعني أجهزة شارب، سوني، عندما يكون يعني خلل في أحد مكوناتها يعني تبقى اللمبة الأمامية تومض هكذا، ويعني كأنه التلفاز يعني يعطي رسالة الخطأ عبر تلك اللمبة الأمامية التي تومض. إذن هذا ما سوف يكون على ما أعتقد. المهم سوف نبحث، أحاول يعني التأكد من الباور سبلاي أنها تخرج باقي الجهود. فهمتم؟ بغض النظر عن دائرة الإضاءة أو الدرايفر ليد، فهو مفصول الآن عن التلفزيون. فسوف أحاول يعني معرفة هذا الباور سبلاي هل تخرج باقي الجهود. أنا ما يهمني هو الجهود الأخرى. حاليا 12 فولت موجودة، 5 فولت ستاند باي موجودة، ولكن سوف أرى الجهود الأخرى. تابعوا. إذا للتأكد سأعمل خطوة، سأخذ المالتيمتر هكذا. الآن التلفاز فهو موصول بالكهرباء. إذا نأخذ هذا الدايود. كما تلاحظون لا يوجد هنا جهد. إذا وهنا موجود جهد، يعني كما قمنا بالفحص في الأول. إذا ما سأقوم به الآن هو أفصل الآن التلفاز عن الكهرباء. لاحظوا، نأخذ هذا السويتش هذا، نفصل الآن الكهرباء ونعيد توصيل الكهرباء. لاحظوا في المالتيمتر الآن ظهرت 13 فولت. رأيتم؟ الآن اختفت. لما؟ لأن التلفاز يعني كنترول التلفزيون لقد فصل، لأنه اكتشف بأن موجود خلل في أحد عناصره. لأن كنترول التلفزيون فهو حساس لهذه الدوائر هنا. مثلا هذا الدرايفر ليد فهو متصل مع الكنترول. إذ كان يعني لا يشتغل، إن كان يعني به خلل، فكنترول التلفزيون يكتشف بأن الدرايفر ليد يعني غير شغال، فيفصل يعني التلفاز، يفصل الخدمة. كنترول التلفزيون يفصل في تلك اللحظة. وكما معروف بأنه في هذه اللحظة يعني دائرة سويتشينج للدرايفر ليد فهي مفصولة الآن. الدرايفر ليد غير شغال، وبالتالي كنترول التلفاز يفصل. يعني هذه التلفزيونات اليابانية علينا التعامل معها يعني بذكاء. إذن سأعيد مرة أخرى، سأفصل الكهرباء. لاحظوا الآن لا يوجد جهد. عندما أوصل الكهرباء يعني في اللحظة الأولى في البدء الباور سبلاي تخرج جميع الجهود، ولكنها تفصل لأنها تأتيها إشارة من الكنترول لكي تفصل، لأن كنترول التلفزيون اكتشف بأن موجود خلل، يعني الدرايفر ليد غير شغال. الآن جميع مكونات الباور سبلاي فهي سليمة ما عدا هذه الدائرة هنا الدرايفر ليد. سوف أعمل يعني خطوة، سأتأكد من خطوة. سوف أرى إن كانت دائرة رفع الجهد يعني ترفع الجهد في المكثفات الرئيسية، يعني هذه الدائرة هنا، هذه البوست كونفرتر، سأرى إن كانت يعني شغالة. لاحظوا هنا موجود 300 فولت. يعني سأحاول يعني
لقد تكهربت يا أخواني. إذن هنا موجودة يعني 300 فولت كما تلاحظون. سوف أطفئ الآن التلفاز، أفصل عن الكهرباء. هو الآن الجهد بدأ يعني في انخفاض لأن الكهرباء الآن مفصولة. عند توصيلي للكهرباء المفروض هنا أن نجد أكثر من 300 فولت، فهمتم؟ إذن بسم الله سأوصل الكهرباء. سأعيد مرة أخرى، سأثبت هذا جيدا. إذن سأطفئ الكهرباء، إذن سأوصلها من جديد. تبقى يعني 300 يعني المهم لا أعلم لما هذا كما قلت المفروض أن يرتفع هذا الجهد هنا. سأعيد مرة أخرى. المهم دائرة الرفع الآن لا يمكن أن نجزم بأنها بها مشكل لترفع الجهد، بحيث كما قلنا الكنترول للتلفزيون يفصل يعني يفصل الخدمة. إذن سوف أقوم الآن بخطوة، وهي يعني قبل استبدال هذا الاثنان من المصفت. سوف أوريهم لكم. قبل استبدال هذا الاثنان من المصفت وجب علينا التأكد من الاي سي الاوسيليتر، اي سي المذبذب، فهمتم؟ لأن بعض الأحيان يكون المصفت يعني يحترق المصفت ومن بعدها يحترق اي سي التذبذب، فلهذا وجب علينا قبل استبدال هذا الاثنان من المصفت أن نتأكد من اي سي التذبذب أيضا. فهذه الخطوة الموالية، فتابعوا.